السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد العصير اللي كيجي بنين بزاف وصحي، كنتمنى ان الاعجاب ديالكم. ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. عندي هنا حبه واحدة من الكيوي، حبتين من التفاح، وحبه واحدة من الخيار. غنبدا نقطع الفواكه ديالي او المكونات ديالي لهذا الشكل هذا، ونوضعهم في الخلاط الكهربائي مع نصف لتر من الماء. هذا العصير كيجي لذيذ بزاف وبنين وفي نفس الوقت صحي. كنتمنى ان الاعجاب ديالكم. غنستمر على هذه الطريقة حتى نسالي جميع القطع اللي عندي. خديت هنا واحد الحبة من الليمون اللي قشرتها، وبديت هنا كنحيد لها العظام اللي كيكون فيها، نقيتها مزيان وغادي نضيفها من باقي المكونات اللي عندي في الخلاط الكهربائي على هذا الشكل هذا. وغنضيف نصف لتر من الماء وغنبدا نطحن. بالنسبة للسكر انا ضفت هنا ملعقتين كبيرتين من السكر. اللي كتعجبو الحلاوة يضيف اكثر، اللي ما كتعجبوش الحلاوة ما يضيفش السكر، حيت جوج مغالف السكر جا هو هذاك، يعني ما جاش حلو. زدتهم على حسب ديك الحامض، كيكون حامض شوية. كما كانش الحامض يعني ما نضيفش انا السكر، نخليه طبيعي بدون سكر. هذا هو الشكل ديالو، كيعجبني بزاف. كنتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم، واذا عجبكم ما تنسونيش من لايك واشتراك في القناة. شكرا لكم على المتابعة، والى فيديو قادم ان شاء الله.